عليكم، صافي على كويزين باتيسري. مرحبا بكم اليوم ان شاء الله بور اون اوتر ريسيت دو غاتو. اليوم ان شاء الله هي حلوه جافه سهله وعطيت لها الاسم إريسون. نبدا بالمقادير تاعنا. هنا عندي لا فارين، عندي 1 فيغ دو سكر غلاس، عندنا هنايا 2 حبات بيض، 250 غرام دو بور، هنا لا فاني، اون بانسيت سيل، شويه خميره كيميائيه اي لو كاكاو. ونبداو ان شاء الله على بركه الله. 50 غرام قلت مارغرين، 250 غرام نحطها كامل. عندي 1 فيغ دو سكر غلاس، 1 فيغ دو سكر غلاس، بيان سور نغربلو الملح ونحو هنا كاع البراكس هادوك. الوغ 250 غرام دو مارغرين، نزيد هنايا 1 فيغ دو سكر غلاس. هنا انا حطيت مغرفه كبيره دو فاني. هنا نخلط كلش في كلش، نزيد نحط 2 حبات ولاد الدجاج. هنا تاني اون بانسيت سيل، انا كي حطينا كامل. انا قلت سميتو إريسون. هنايا عندي كيما راكم تشوفوا هنايا انا رحيت غروسيامون، يعني رحيت خشين لي غوفريت تاعنا، درت لا مارك بيمو هي تري بون. هنايا ندير هنا اون كونتيتي هكذايا نص شويه وشو نخليه شويه في لافان. il va nous donner un très très bon goût. هنايا ونزيد مغرفه كبيره دو كاكاو هكذايا، اون كويير سوب دو كاكاو. هنا تاني عندي اون كويير سوب كبيره تاع الحليب تاع البودر دو لي. هنا ودوكا هنايا نواسي مغرفه صغيره تاع كافي نوار هكذا برك على راس المغرفه دو تاع الخميره دو ريزيرف شيميك. فوالا دوكا نطم كامل هادو باش نواسي لا فارين. دوك نطم كاع هاد الخليط اللي دواسيتو هكذايا نخلطهم، نطم هكذا برك رابيدمون. قلت نعاود لي ميزور، حطيت 250 غرام مارغرين، كاس سكر غلاس، اون بانسيت سيل، درت اون دمي ميزور تاع لي غوفريت. هنا كنت تشوفوا كيفاش خشتنا شابه، 2 حبات بيض وشويه خميره على راس المغرفه تاع قهوه طحله، اون كويير سوب دو كاكاو اي لا فاني. دوكا كي خمطتها كامل هكذايا كيما درت سابقا في لو غاتو، نعبر بهدايا باللامي نشوف باش نعطيكم لا ميزور اكزاكت. نخلطو ونشوفو جوست elle absorbe la pâte. il faut pas تكون la pâte de sablé، il faut pas تكون vraiment كيش يقولوا يابسه باش ما يدوناش بنان. فوالا غير هكذا برك نطموها غير بلي دوا. نزيد لا دوزيام ميزور. هنا دوكا سي لا دوزيام ميزور دو فارين تانيت نسحكها هذا. فوالا هكذا. دوك هنا نزيد نخلط ونشوف ولا محتاجه فارين ولا لا. جوست لي دوا يفو با نعجنو. هنايا درت 3 ميزور دو فارين قيس هادي، نزيد جوست هاد شويه. قلت درت 3 ميزور و2 مغارف. هنايا ندخلها غير هكذا برك، نوجد لاباط تاعي ونعاودو نولو لاباط تاعنا. دوكا اون فا فاسوني دي بول. بسم الله. هنايا هدايا قسمتو اون دو بارتي. درنا الاولى في لافارس وهذه دوكا لا بروميير بارتي نحطو لي بول تاعنا هنايا، ومن بعد لا تروازيام بارتي نشوفو واش نسوي. بسم الله. نسي لا بول تاعي هكذايا جو لا فاسوني. وانتم تحبوا ديروا دي بول صبيعات كما حبيتو نسوي هكذا. باش يعطونا جوست البنه. فوالا فو با نعمروهم بزاف باسكو مازال 3 ميطاب. كاسكو فا فار نزيدو الثانيه، ما نديرهمش كبار باسكو درنا شويه خميره.
تري بون غو لي غوفريت هادو الكادو تاعنا لي بول دي ريسون اللي راهم واجدين هنايا. دوك انا هادوما حندير لا تخوازيام ايتاب اللي راهي هنايا. انا درت هاد لو ساشي هذا اون كطحنا هذاك لو شوكولا اون بو لو ريكوبيري. هنا لا تخوازيام ايتاب واش درت هنا دو تابلو دو شوكولا بلوس هذوك اللي قاعدين لو غوفريت هذاك ارميتو هنايا بلوس كاكاوات حمصتهم تري بيان. وعندي هنايا ان كلاصاج نقولوا له فيريرو روشي هنايا كوم ان كلاصاج فيريرو روشي. انا هنا راني واسيت ثلاثه هنا قدامكم راكم شفتهم كيفاش عاملين كوم دي فيرو. دوك ناخذ حبه نديرها قدامكم ثاني. بسم الله. هنا هادي نصغر هكذا بالعقل فوالا يعطينا تري بون غو هذوك لي كوفريت. بصح هذاك الكاوكاو لازم تحمصوه تري بيان وتميكسيوه شويه غروسيامون فوالا. نقطعوها هنايا يقطرونا فوالا. انا نكمل كاع الحبيبات تاعي ونتلاقاو في طبق التقديم. الغادو كما قلت لكم الحلوى الجافه سميتها ميريسون فوالا كما راهي هنا في طبق التقديم. واش راه تعجبكم الراسات نقول لكم